هذه جاءت بمبادرة من مجموعة من المتفقدين، طرحت موضوع علاقة التربية البدنية والنشاط البدني والرياضي بالصحة، ثم علاقة النشاط البدني والرياضي بمفهوم المواطنة. طبعا لما تقدم المشروع هذا شجعناه، حاولنا بقدر معناها إمكانيات المندوبية نوفر الظروف الملائمة لعقد هذه الندوة. طبعا كما قلت هو في كلمة الاختتام، هذايا ربما منطلق، وكنت طلبت من المتفقدين إعداد برنامج يعم الولاية كاملة، ربما تكون كل مرة في منطقة معينة، لتنظيم ندوات سواء تمس المواضيع هذه ومواضيع في حاجة لها الآن، أو مواضيع أخرى ربما المجتمع التونسي وربما المجتمع التلمذي في حاجة لمثل هذه المواضيع، وفي حاجة أن نعمل مع بعضنا كمدرسي تربية بدنية، كوزارة الشباب والرياضة، كوزارة التربية، أنه نعملوا مع بعضنا باش نجسموا التوجهات هذه في عملنا اليومي. وهذا أهم شيء. باهي أنه نعملوا ندوات ونحكيوا على مستوى نظري، لكن الأهم من هذا أنه هل المجال النظري هذا ينزل حيز معناها التطبيق في الملاعب، في ملاعبنا، في المدارس وفي المؤسسات التربوية. وربما بطريقتنا مدرسي التربية البدنية ينجموا يخدموا المجتمع في جانب من جوانب ربما ينتظرها منه. شكرا.